لله رب العالمين أعز الإسلام والمسلمين ودمر الكافرين والمشركين والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر المحجلين. أما بعد، فيا معشر المسلمين اعلموا أن الدين عند الله الإسلام دين أمن وسلام، الإسلام دين قوة ودعوة، الإسلام دين محاسن ومكارم، فإن المسلم يعيش في هذه الدنيا لعقيدته التوحيد والرسالة. أخبر سبحانه: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. نعم، نشاهد في كل زمان أن أعداء الإسلام والمسلمين لا يزالون يظلمون ويحسدون، يفسدون ويعاندون، فكأنهم قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وعدوانا، حسدا وطغيانا، إثما وعصيانا. والله المستعان وإليه المشتكى والمفزع. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم ليبعث الله رجلا منا يملأها عدلا كما مليت جورا. أمة الإسلام والقرآن، أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في حديث طويل عن أشراط الساعة، منها فتح بيت المقدس وهو المسجد الأقصى في فلسطين. عباد الله، بيت المقدس معدن الأنبياء والمرسلين ومدفنهم، أرض الشهداء والصالحين. بيت المقدس مقر الأنبياء ومهبط الملائكة، وهو أرض مقدسة مباركة. بيت المقدس أما فيه النبي صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والمرسلين، فصلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بيت المقدس مصعد للمعراج. بيت المقدس وضع في الأرض بعد المسجد الحرام بعد 40 سنة. بيت المقدس أحد المساجد الثلاث التي تشد إليها الرحال. نعم أيها المسلمون، روى الإمام أحمد رحمه الله أن الدجال يطوف الأرض إلا 4 مساجد: مسجد المدينة ومكة، ومسجد الأقصى والطور، والصلاة فيها مضاعفة. نعم، فلسطين عربية من بحرها إلى نهرها ومن شمالها إلى جنوبها. فعن ميمونة مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها قالت: يا نبي الله، أفتنا في بيت المقدس. قال صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر ومنشر، ائتوه وصلوا فيه، فإن صلاة فيه ب1000 صلاة. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين في فلسطين، وانصر عبادك المظلومين في كل مكان وزمان. اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين. اللهم عليك بالظالمين والمفسدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أرنا والمسلمين عجائب قدرتك في أرض فلسطين. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.